سليماني، مبروك عليكم اخويا، مبروك مبروك الصعود. شنو نقول لك، وسلمي على الدراري كاملين، اللعابه ديال الرجاء اللي معاكم، ومبروك على البكاري. الصراحة تتستاهلوا، لعبتوا الكره، تنظن انا احسن فرقه اللي لعبت الكره هذا العام، تفرجت فيكم، ونتمنى لكم ان شاء الله العام الجاي باش تكونوا في المستوى. وتهلا ليا في راسك وسلمي على واد زم كامله. خويا رشيد مبروك عليك، سي البكاري مبروك عليك الصعود للقسم الوطني اول، مبروك عليك سي بوجاد، الزرهوني، الورداني، كاع الدراري ديال الرجاء والفرقة كاملة. كنتمنى لكم العام الجاي تكونوا في احسن الاحوال وتقدموا عام يكون كيليق بمدينة واد زم. السلام عليكم رشيد، كي داير اخويا؟ كنبغيو نباركو لكم الصعود ديالكم القسم الاول اللي تستاهلوا، الصراحة قدمتوا موسم ممتاز. كنبغي نبارك الاستاذ ديالي سي محمد بكاري، جميع اللاعبين ديال فريق الرجاء، بوزاد، حيبور، الزرعوني، الورداني، كلشي مبروك عليكم وتستاهلوا اخويا. خويا رشيد مبروك عليكم الطلوع première série، والله يسهل عليكم ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله دوزوا واحد عام مزيان ان شاء الله، يسهل عليكم اخويا. خويا رشيد مبروك عليك الصعود القسم الاول، والتحيه ليك البكاري، مبروك عليكم، مبروك على الدراري ديال الرجاء كاملين وجميع مكونات الفريق ديال واد زم. مبروك عليكم الصعود، وتحية للصديق ديالي ورداني. خويا رشيد كي داير؟ بخير، كلشي مزيان؟ مبروك الرباح اخويا، ومبروك première série. الله الله راك عاجبينا، الله يسهل عليكم اخويا، والله يجعل كلشي مبارك واد زم كاملة. السلام عليكم خويا رشيد، مبروك عليكم اخويا، مبروك عليكم، مبروك كاع الرجاويين اللي في واد زم، مبروك على بكاري، الزرعوني، بوجاد، كاع الدراري، ورداني، الله يسهل عليكم، تلاقاو العام الجاي ان شاء الله في première série. العروي سي سليماني مبروك عليكم، ديما السبعة العود، راك عاجبني ديما السبعة العود. مبروك على واد زم كاملين وتستاهلوا، صراحة من عندي انا تستاهلوا، الفرقة الوحيدة اللي شاشة تلعب الكره ديال بصح، تستاهلوا تكونوا من première division. وبارك من المرقه وبعد من هذاك ال capitaine العروبي.